واحدة من بين احسن المشاريع اللي نقدر نعمل في هذه الفترة هذه. كاين جوج ديال المشاريع. اول مشروع هو تشوف شي واحد كيعرف يصاوب الحلوى ديال الدار، المملحات وما الى ذلك، تصاوب واحد la page في فيسبوك وتعمل واحد الفيديو وتطلق واحد الحملة اعلانية pendant واحد 3 jours ولا 5 jours، وغادي يجيب الله التيسير. وحاول تعمل في la description المواصفات ولا la livraison اللي كتقدمها، واش partout au Maroc ولا غير في المدينة ديالك. واحسن حاجة بدا غير في المدينة ديالك، وغادي يجيب الله التيسير. parce que هاد ال10 ايام اللي بقات ديال العيد و10 الاواخر ديال رمضان كيجيب الله فيها التيسير. donc حاول تطبق الاستراتيجية هادي وغادي يجيب الله التيسير. وثاني حاجه، تقدر تعمل واحد la page في فيسبوك و تعمل واحد ال pack ديال les produits د العيد، اللي هما مثلا واحد الساعه، واحد الجلابه والبلغه، بزاف ديال les accessoires ديال العيد، هانتوما عارفين هادشي كامل. donc وطلق الحملة الإعلانية في الفيسبوك Ads. هادشي ساهل. فيسبوك Ads، اللي ما كيعرفوش يدخل اليوتيوب يكتب غير فيسبوك Ads، غادي يطلعوا بزاف ديال الفيديوهات بالدارجة، بال français، ب l'anglais، بالاسبانية، بجميع اللغات. وتوكل على الله وبدا الحملة الإعلانية ديالك، وغادي يجيب الله التيسير في هاد ال10 ايام الاواخر، sûr et certain. بارطاجي هاد الفيديو، نشوفو فيديو الجاي.